والله كنا قاعدين في البيت بأمان الله، وانا بالمرجع، وانا بالمرجع، وانا بالمرجع ما شفنا الا الطيارة الهليكوبتر، الطيارة الهليكوبتر كان يوم ضربت ضربت هون الشارع عندنا بالبيت، صرنا كلنا جرحى، جرينا الحمد لله رب العالمين، الله قدر اللطف، ما في مشكلة الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله الحمد لله رب العالمين. طيارة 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 برميل. وين كنتوا انتوا؟ بيت بيت. الحمد لله على السلامة. الحمد لله رب العالمين.